السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل. دابا في هذا الفيديو هذا غادي نشوفو بالنسبة للتلاميذ الثالثة إعدادي دولي في الدرس ديال لا فونكسيون لينيير. كنا درنا ثلاثة ديال الفيديو الأول كنا هضرنا فيه على لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون لينيير. الفيديو الثاني هضرنا على لو كوفيسيون ديال فونكسيون لينيير. الفيديو الثالث كنا هضرنا على ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون لينيير. دابا في هذا الفيديو الرابع ما غاديش نديرو الدرس هذا، اخر فيديو في الدرس ديال لا فونكسيون لينيير. غادي نديرو واحد ليكزيرسيس اللي يحاول ما امكن يكون فيه كاع هاد الامور اللي درنا قبل، لا ديفينيسيون لو كوفيسيون اي لا ريبريزونطاسيون غرافيك. غادي نشوف التمرين شنو كاين فيه. سوا اف ان فونكسيون لينيير تيل كو اف دو اكس ايكال موان دو سي 3 اكس. السؤال الاول كالكيلي اف ديال موان 4 اي اف دو 3. السؤال هذا سؤال ا، هذا ا. نشوفو بي عندنا فيه ديتيرميني لانتيسيدون دو 15 باغ اف. مثلا هنايا دو كاين ا بي وكاين 3. غنشوفو السؤال واحد واحد، عاد نقراو الاسئله اللي موراها. صافي نبداو بالسؤال الاول كيستيون 1. فهاد كيستيون 1 عندنا السؤال ا شنو تيقول لك؟ كالكيلي اف ديال موان 4 اي اف ديال 3. هذا هو اسهل حاجه كاينه في هذا الدرس، كلشي غادي يعرف يديرها. اذا غادي نديرو قلنا شنو عندنا عطاونا في المعطيات، قلنا اف ديال اكس ايكال موان 2 سي 3 اكس. دونك ونحسبو هادوك. دونك حاجه بسيطه، غادي نحسبو اف ديال موان 4 سي موان 2 سي 3 فوا موان 4. عندنا دو نومبر نيجاتيف سا دون ان نومبر بوزيتيف. 2 فوا 4 سي 8. اذا 8 ديفيزي بار 3 ولا 8 سير 3. دابا نحسبو اف ديال السؤال اللي موراه اف دو 3. اف ديال 3 ايكال موان 2 سير 3 فوا 3. اذا اون فا سامبليفي بار 3. هيا اون فا سامبليفي بار 3. اذا شنو غادي تبقى النتيجه؟ اذا هنايا بقى النتيجه موان 2. صافي. دونك هذا السؤال ا، كيستيون ا. دابا نشوف كيستيون هذا بي. شوف هاد لا كيستيون بي. عندنا هنايا ديتيرميني لانتيسيدون دو 15. شنو معنى لانتيسيدون دو 15؟ يعني شكون هو العدد اللي الا حسبت الصوره ديالو يعطيني 15. صافي. دونك هذا العدد مجهول غادي نسميوه اكس. دونك في هذه الحاله اف ديال اكس ايكال 15. شنو هي ليكسبرسيون دو اف دو اكس؟ شنو هي موان 2 سير 3 اكس. دونك موان 2 سير 3 اكس ايكال 15. دونك اكس ايكال نديرو واحد فراكسيون كبير شويه، 15 ديفيزي بار موان 2 سير 3. اذا ايكال 15 فوا 3 divisé par moins 2. Donc 15 fois 3 c'est 45 divisé par moins 2. Donc x, le moins 2 à fort, moins 45 divisé par 2. Donc l'antécédent de 15 est moins 45 divisé par moins 2. D'abord, il faut la question 2, fait A ou B. هنايا 2 ا 2 ا. شنو كاين في هذا لا كيسيون؟ عندنا هنايا سوا جي ان فونكسيون لينيير تيل كو جي دو 3 ايكال 4. السؤال الاول هو كالكيلي لو كوفيسيون دو جي. كالكيلي لو كوفيسيون دو جي. دونك نكتبو جي ديال 3 ايكال 4. جي كي دايره؟ جي ان فونكسيون linéaire. J'ai une fonction linéaire. Ça va? Alors, il a qu'un G une fonction linéaire. Alors, le coefficient de G. Le coefficient de G est. On a القاعدة ديالو كي دايرة؟ la propriété تقول A égale G de X divisé par X. صافي. ندلو هاد جي شويه. جي ديال اكس ديفيزي بار اكس. اذا في هاد الحاله شنو في لي دوني هنايا شنو عطاونا؟ عطاونا جي دو 3. اذا بلاص اكس نديرو 3. دونك جي دو 3 ديفيزي بار 3. اذا شنو هو جي دو 3؟ هو
4 divisé par 3. ما إلا قسمنا غادي يعطينا الفاصلة بزاف، إذا نخليو A égale 4 sur 3. صافي. دابا كيستيون بي. هاد بي هذا شنو عندنا هنايا؟ فهاد بي عندنا déterminer l'expression de la fonction g. Donc la fonction g est une fonction linéaire. Donc j de x, g une fonction linéaire. Alors j de x égale quoi? J de x égale à x. شكون هي a؟ في هذه الحالة شكون هي a؟ حنا لقيناها. إذا a égale 4 sur 3. Donc j de x égale 4 sur 3x. دابا غادي نديرو تراسي لا ريبريزونطاسيون غرافيك، غادي نجاوبو عليه دابا. غادي نشوفو كيستيون 3 شنو تيقول. هنايا قال لك تراسي لي ريبريزونطاسيون غرافيك دي فونكسيون اف اي جي دون ان روبير اورتونورمي. يعني انا نصمو داك لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو اف اي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال جي في ان روبير هو اورتونورمي متعامد ويكون ممنظم، يعني هاد المسافات متساويه ويكون متعامد. واخا نبدي الاول سوا سي اف غادي تكون سي جي، واخا سي soit CF la représentation graphique de F. سميت CF هو la représentation graphique de F et CG la représentation graphique de G. غادي نحاول ما امكن نستعمل المعطيات اللي كاينين قبل في الاسئله اللي قبل. قلنا في الاسئله اللي قبل قلنا مثلا F ديال 3 كنا حسبنا F ديال 3 اش عطاتنا؟ عطاتنا موان 2. شنو تيعطينا هذا؟ دونك هاد لو بوين هادي A 3 moins 2 appartient à C de F. تنتمي إلى التمثيل المبياني للدالة F. لأن دائما شوف تيكون هنا لابسيس وهنا تيكون في لوردوني تيكون F l'image de l'abscisse. صافي. دونك احنا نقدو دابا on va représenter la fonction F لأن محتاجين واحد لو بوين. صافي ان بوين هي هادي لأنه باسون par l'origine. إذا غادي نرسم هاد لو بوين هادي 3 moins 2 غادي نرسمها هي 3 هي moins 2. On a dit le point A. Et donc, à le point A, ça donne C de F, la représentation graphique de la fonction F, le point 3 moins 2. On va relier avec le point O, l'origine. On va dire qu'on a CF. ماشي ضروري F ديال 2 ديال 3 ممكن شي تلميذ اخر ياخذ اف دو 6 ولا اف ديال البوان اللي بغا ياخذ ماشي مشكل. صافي حنا رسمنا سي اف. دابا قلنا هادي عطاونا في المعطيات قلنا جي ديال في هاد الحاله جي دو 3 حتى هي 3 ايكال 4 نفس الطريقه. دونك الا كانت جي دو دونك لو بوان بي 3 4 appartient à CG, la représentation graphique de la fonction G. Donc, on va dire le point D, 3, 4, aïe, là. نحاول نحضر التعامد إما بالمربع الفتاة ولا بالأدوات الهندسية. صافي غادي نربطو بينها وبين هادي. هذا سي G, la représentation graphique de la fonction G. دابا غادي نكونو سالينا هاد الدرس هذا لا فونكسيون لينيير درنا فيها 4 فيديو ومن بعد الحصه المقبله ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا درس اخر.